السلام عليكم. احنا قبل في عهد بن علي جل الموظفين اللي يخدموا في المؤسسات العموميه، ثم جمل قاعدين يعاود نسمع فيهم يعاودوا فيهم. اخت كيما اخت راسي واضرب، هذيك اللي هلكت العالم الكل. نحكي على تونس، هلكت تونس كامله. عين شافت وعين ما شافتش. لا ريتني لا ريتك. اعمل اللي تحب المفيد، لا تضرني لا نضرك. الاخر يقول لك اني صحيح نخدمه في نفس الشركه، لكن كل واحد يضرب على دربويه. وبعض الجمل الاخرى. علاش قبل يكون يقول الشيء هذاك؟ على خاطر قاعدين يتحاشاو ماك التهرسيل وهيك الحاجات هذيك. جاي الرئيس قيس سعيد، يد واحدة ضد الفساد والمفسدين. يا سيادة الرئيس قيس سعيد، احنا كشعب تونسي اكثر ما نعرفوا ثم الطحانة والمنبطحين اللي ما يعجبهمش الكلام، اكثر التوانسة والتونسيات معاك للاخر، وعارفين اللي الفساد والمفسدين في كل المؤسسات في الدولة، وإن شاء الله بحول الله باش نقضيو عليهم. تبقى يا سيادة الرئيس قيس سعيد، راهو الشيء اللي قاعد يصير والهرسلة اللي قاعدة تصير للموظفين والمبلغين على الفساد راهو قاعد يتزايد. على خاطر يقول القايل اني كمواطن نسمع الرئيس قيس سعيد، نسمعك انت يا سيادة الرئيس قيس سعيد تقول ثم ناس وقاعدين يحاولوا يعملوا كذا وكذا، وانت مهبط قرار ولا في الدستور ولا قرار اللي يحمي المبلغين عن الفساد، يحموهم، يعني الدولة تحموهم. يجي نشوفوا القرار متاع القائد الأعلى للقوات المسلحة مش قاعد يتطبق. أك الموظف هذاك اللي راس ماله شهريته، اللي خايف لا يمشي يبلغ ويخسر خدمته ويصبح بطال، وهذا كما لفقولوش قضية من الحيط، يقول لك كان شكون مش يحميني. إذا المسؤولين مازالوا يحكموا الفاسدين نحكي. donc يا سيادة الرئيس قيس سعيد، راهم برشا موظفين ضميرهم حي ويحبوا ينظفوا، وكل واحد يعرف السوسة ويعرف كيما نقولها ولاد الحرام اللي يخدموا في الشركات واللي يحبوا يفسدوا في الشركات، لكن ما ينجموش يتكلموا على خاطر محمين. ونفس الكلمة قاعدة تتعاود، كلمة أوامر من الفوق. الأوامر من الفوق يا سيادة الرئيس، شكون هم اللي الفوق؟ أنت الرئيس قيس سعيد أعلى سلطة في الهرم، يعني قرارك بعد ربي، يعني بعد ربي سبحانه قرارك، ومن بعد تجي القرارات تاع الناس الاخرى، الموظفين الاخرين. تولي القرارات من الفوق. شنو شكونهم القرارات هذه؟ نسمعوا فيها من قبل ما نحن صغار، نسمعوا قرارات من الفوق، التو عرفناهم شكونهم اللي الفوق هذوما، اللي القرارات متاعهم تتطبق بحذافيرها، والقرارات تاع الرئيس الدولة رئيس الجمهورية قائد الأعلى للقوات المسلحة اللي حد الآن مش قاعد تتطبق بحذافيرها. شكونهم هذم اللي الفوق يا سيادة الرئيس قيس سعيد؟ شكونهم هذم الفوق؟ نحبوا نعرفوهم باش يتحاسبوا. تحية تونس.